السلام عليكم طلبة ديال ليكونومي. وصلنا في هذا الفيديو للباراغراف 3 لا كلاسيفيكاسيون دي كوميرسون، الترتيب ولا النظام ديال لي كوميرسون. كاين عندنا لي كوميرسون بيرسون فيزيك اللي هما اشخاص ذاتيين، كيتقسموا حتى هما ثلاثة ديال انواع. لي كوميرسون دو دروا شكون هما؟ Ce sont ceux qui exercent une activité commerciale en respectant les obligations légales. هما اللي كيمارسوا واحد النشاط تجاري وكيحترموا فيه هادوك لي زوبليغاسيون ليغال، الواجبات ديالهم، داكشي اللي كيتوجب عليهم من طرف القانون. كيديكلاريو داكشي اللي كيشريو، كيديكلاريو داكشي اللي كيبيعو، كيخلصوا الضرائب ديالهم. هادو هما لي كوميرسون دو دروا. كاينين لي كوميرسون دو في، ce sont ceux qui exercent une activité commerciale، حتى هما كيزاولوا واحد النشاط تجاري sans tenir compte des obligations légales، بلا ما ياخدو بعين الاعتبار داكشي اللي كيتوجب عليهم قانونيا. بحال واحد كيبيع مارشون امبيلون، كيدور وكيبيع في الزناقي، كيبيع الخضره، كيبيع الحوت، كيبيع شي حاجه، ولكن هو راه كيبيع ولكن ما كيحترمش القوانين المعمول بها، ما كيديرش لا كونطابيليتي، ما كيخلصش الضرائب، بزاف ديال المسائل ما كيديرهمش. كاين لارتيزون، داك الصانع التقليدي، سي ان انديفيدو كي اكسبلوات اون بيتيت اونتربريز، هو واحد الشخص اللي كيستغل واحد الشركه صغيره ديال التصنيع اون ريكورون ا بو دوفريي، و كيحتاج واحد العدد قليل ديال الخدامه، سيرفون دو تري بو دو موين، كيخدموا بدي موين ووسائل اللي هي تقليديه وسامبل بسيطه. من بعد عندنا لي بيرسون، لو كوميرسون بيرسون مورال، التاجر اللي هو شخص معنوي. كون il s'agit de faire le commerce، مني كندويو على التجاره، la société est la structure interpellée par excellence. الشركة هي الهيكل اللي كيواجه التحدي بامتياز. يعني الشركة راه هي أول حاجة كندويو على التجارة، راه هي الشركة هي الأولى. d'autres personnes morales interviennent dans la vie commerciale، كاين أشخاص أخرين معنويين حتى هما كيدخلوا في الحياة ديال التجارة. il s'agit des groupements d'intérêt économique، مجموعة المصالح الاقتصادية، و لي زاسوسياسيون اللي هما الجمعيات. on distingue plusieurs genres de personnes morales، عندنا بزاف ديال الأنواع ديال الأشخاص المعنويين. كاينين لا سوسيتي، شكون هما هاد لا سوسيتي؟ ce sont des groupements de biens et de personnes، هو واحد التجمع ديال الأشخاص وديال الممتلكات، أو بيان دي دو ولا ديالهم بجوج، qui poursuivent une certaine fin prévue par la loi، اللي كيتبعوا واحد الهدف اللي هو مديور من طرف القانون. et lorsque cette fin est lucrative on les nomme société، ومني كيكون هذا الهدف ربحي كنسميوهم دي سوسيتي. la société est un contrat par lequel، la société راه هي واحد الميثاق اللي بموجبه deux ou plusieurs personnes، جوج الناس ولا بزاف كتر، mettent en commun leurs biens، كيحطوا بواحد الصفة مشتركة الممتلكات ديالهم ولا الخدمات ديالهم، و tous les deux ولا بجوجهم الممتلكات والخدمات ديالهم على فوا en vue، علاش؟ باش يبارطاجيو هداك الربح اللي يقدر ينتج على هاد التجمع هذا. كاين من بعد عندنا لي غروبمون دانتيري ايكونوميك اللي هما المجموعة ديال المصالح الاقتصادية. لو ليجيسلاتور ماروكان، المشرع المغربي، عرف لينا هاد لي غروبمون دانتيري ايكونوميك في لارتيكل، لو بروميي ارتيكل ديال لا لوا 1397 اللي كيقول لينا دو او بلوزيور بيرسون مورال، جوج ولا بزاف الاشخاص المعنويين يقدروا يكونوا ما بيناتهم pour une durée déterminée ou indéterminée
لواحد المدة محدودة ولا غير محدودة ان جروبمون دانتيري ايكونوميك. يقدروا جوج الاشخاص ولا كتر معنويين يكونوا ما بيناتهم لواحد المدة محددة ولا غير محددة واحد المجموعة ديال المصالح اقتصادية اون فيو دو ميتر اون اوفر باش يحطوا فيهم تو لي مويان بروبر داكشي اللي كيمتالكوه à faciliter ou à développer l'activité économique de ses membres باش يطوروا من داك النشاط الاقتصادي ديال الأعضاء ديال داك الجروبمون et à améliorer ou accroître les résultats de cette activité وباش يحسنوا من النتائج ديال هذا النشاط هذا. Et selon l'article 37 du code de commerce, l'immatriculation s'impose à tout groupement d'intérêt économique. l'immatriculation هي تسجيل في السجل التجاري. هاد لي جروبمون دانتيري ايكونوميك ضروري خصهم حتى هما يتسجلوا في السجل التجاري في المحكمة الار سي. وعندنا من بعد لي زاسوسياسيون اللي هما الجمعيات. les associations ont été définies par l'article 1 du Dahir 15 novembre 1958. l'absence de l'élément lucratif هذاك الغياب ديال هذاك العامل الربحي في enlever la qualité commerciale à l'association. إلا ما كانش لاسوسياسيون عندها واحد الهدف ربحي كتحيد منها داك الصفة ديال التجارة. toutefois les associations ne sont pas privées de procéder à l'achat et la vente des meubles. ولكن الجمعيات ماشي ممنوع عليهم يشريو ولا يبيعوا شي حوايج ولا شي ديزيموبل voir les articles 10, 11, 12, 13. هاد l'article 10 كتقول لنا toute association reconnue d'utilité publique أي جمعية اللي معروفة بالهدف عندها واحد المنفعة عمومية peut posséder les biens تقدر تمتلك يكون عندها ممتلكات يا إما مبل أو إيمابل nécessaire اللي كتحتاجهم au but qu'elle poursuit باش تحقق الهدف هذاك اللي متبعه او à l'accomplissement ولا باش تكمل à l'accomplissement de l'œuvre qu'elle se propose dans les limites fixées par le décret de reconnaissance ولا باش تكمل هذاك الهدف اللي على قبله تخلقات هذيك الجمعية. بيان سور هادشي كله في حدود داكشي اللي كاين في الديكري اللي معترف بهاد الجمعية هذه. ثانينا هاد الفيديو ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نبداو في لا سيكسيون 2 وغادي نشوفو لي كونديسيون كي تونون على لاكتيفيتي. دابا شفنا لي كونديسيون تونون على بيرسون. المره الجايه الفيديو اللي جايين غادي نشوفو لي كونديسيون تونون على لاكتيفيتي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الشيء. الا ما فهمتوش خليو لي كاستيون ديالكم في لي كومونتير غادي نجاوبكم ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.